بدك تلعبي مثل كل الناس؟ ايه مثل كل الناس. هلا نحن ناس عاديين؟ يا ربي، إيه شو فيها؟ ولا مرة طلعنا لعبنا مثل باقي الناس. لنشوف. قربت نهايتك يا فرهاد، وراح ارتاح منك. Sevim beni, deli dolu sevgilim. Kor gibi sıcak ya da sular gibi serin. Gelme, uzak dur, korkuyorum çok. Çılgınlık bu, halim yok. بحبك كتير. عن جد بحبك. راسي عم يوجعني شوي. لا تشكيلي، ببكيلك. انت عن جد مغرور تماماً مثل اللي بالغنية. تصرفاتك كلها بتدل على انك شايف حالك وما في حدا قدك بالدنيا كلياتها. شو بدي اعمل فيك انا؟ بتخليني اجيب قهوة؟ قوم جيبها، بسمح لك. آه.